السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هكون فيه معاكم أو هشرح فيه معاكم طريقة تكوين شنطة من شكل سداسي الأعمدة. كونا أكتر من شنطة بسداسي الأعمدة، لكن كنا بنضيف معاها مربعات، لكن النهاردة شنطتنا هتكون كلها بسداسي الأعمدة. ب7 قطع من سداسي الأعمدة هنكون شنطة لطيفة جدا، وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. متنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم، لكن طبعا تقدري تستخدمي خيط الصوف، تقدري تستخدمي القطن، تقدري تستخدمي المكرميه، تقدري تستخدمي السلسله او كمان خيوط الرافيه. يعني ممكن نستخدم كل انواع الخيوط المتوفره عندنا، حتى كمان النول الفرنساوي لو هتشتغليه بفتلتين هيكون جميل جدا ومميز. ممكن كمان نشتغلها بخيط الكليم، بس هتكون تقيله شويه، وانا عارفه ان كتير من البنات مش بيحبوا الشنط تكون تقيله. شكل سداسي الأعمدة هو بيعتمد في البداية على مجموعة من الأعمدة. بنبتدي نكون مجموعة من الأعمدة على مجموعة من السلاسل. هكون 4 سلاسل. بسم الله الرحمن الرحيم. بجيب الخيط زي ما احنا شايفين، بسيب منه مسافة وابتدي ألف حلقة على الهواء. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منه. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان أكون مجموعة من السلاسل بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هسيب ال3 سلاسل الأخيرة وهروح للسلسلة الأولى اللي اشتغلتها. بدخل في الحلقة الأمامية، أسحب الخيط وأخرج من تحتها، ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. طرف خيط البداية بجيبه في ظهر السلاسل وابتدي أشتغل. في البداية بكون 6 مجموعات، كل مجموعة مكونة من 3 عمود بلفة. هرتفع 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها غرزة عمود بلفة، واحنا عارفين ان ارتفاع العمود بلفة بيكون 3 سلسلة، وبعتبره واحد من ال3 المجموعة طبعا الأولى. هرجع ادخل داخل الفراغ الدائرة واشتغل كمان 2 عمود بلفة. بشتغل العمود ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة لأنه عمود بلفة واحدة أصبح معايا حلقتين. هدخل من داخل السلاسل، أسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. بكده بكون خلصت العمود بلفة، وبتتبقى معايا الحلقة الأساسية اللي دايما بتكون معايا موجودة على الإبرة. يبقى أنا كده في المجموعة الأولى كونت عمود 2 3. طيب بعد كل مجموعة من المجموعات ال6 هاخد سلسلتين، يعني كل مجموعة مكونة من 3 عمود بعد منها سلسلتين، 1 2. هرجع تاني ادخل واشتغل 3 عمود بلفة، 1 2 3. 2 سلسلة، 1 2، وارجع اكرر. انا كده عملت مجموعة 2، مفروض فاضلي كمان 4 مجموعات لغاية ما يكون معايا 6 جوانب او 6 مجموعات زي ما احنا شايفين الشكل السداسي. هكمل بقى كمان 4 مجموعات، بعد كل مجموعة فيهم باخد سلسلتين، وارجع لكم نكمل السطر الجديد مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما عملت 1 2 3 4 5 6 مجموعات، وبعد كل مجموعة اخدت سلسلتين، وكل مجموعة منهم مكونة من 3 عمود بلفة. خيط البداية اما اكتفي ان انا بشتغلت بيه عليه لغاية كده وبقصه، او ان انا باجي بقى في ثالث سلسلة ارتفاع بدخل فيها واخلي كمان معايا خيط البداية واكمل شغل عليه، بحيث ان انا اخفيه خالص من غير ما حتى ايه نقص الجزء ده. طيب طالما بنتكلم بنقول سداسي أعمدة أو مربع أعمدة أو مثلث أعمدة أيا كان، طالما ذكرنا كلمة أعمدة إذا فأنا بشتغل فوق الأعمدة. يعني مش بس بشتغل فوق الفراغات اللي هي السلاسل، لا بشتغل كمان فوق الأعمدة. يعني معنى كده إن فوق العمود الأول هبتدي أشتغل 1 2 3 سلسلة، وبعتبر نفسي اشتغلت فوق العمود الأول اللي هو مكون من 3 سلاسل عمود زي. هروح للعمود رقم 2 وبشتغل كمان عمود فوقيه، وكمان العمود رقم 3 بشتغل عمود فوقي. اذا اشتغلت 1 2 3 فوق 1 2 3 زي ما احنا شايفين. هيقابلني دلوقتي السلسلتين هنشتغل فيهم ايه؟ ودايما في كل سلسلتين على مدى ارتفاع كل السطور او في اي سلسلتين هيقابلوني هشتغل فيهم ايه؟ هشتغل عمود سلسلتين عمود، عمود 2 سلسلة، 1 2، وتاني في نفس الفراغ عمود.
العمود اللي على اليمين هيروح للمجموعة دي، والعمود اللي على اليسار هيروح للمجموعة دي. وفي الزاوية اللي بعدها بردك نفس النظام، العمود من هنا هيجي للمجموعة دي وعمود من هنا يجي للمجموعة دي. اذا انا كان عندي في البداية عدد الاعمدة اللي تحت كل مجموعة كانت 3. لما اخد عمود من على اليمين وعمود من على اليسار هيزيد معايا عمودين على المجموعة. اذا في نهاية السطر كل مجموعة هيكون فيها 5 عمود بلفة. ارجع الاقي 3 عمود اشتغل عليهم 3 عمود بلفة. 1 2 3. ارجع الاقي السلسلتين هشتغل عليها عمود 1 2 سلسلة، وفي نفس الفراغ كمان عمود. واحنا اتفقنا مع بعض يكون ثابت معانا فوق السلاسل عمود سلسلتين عمود فوق السلسلتين، وفي كل ما ارتفع سطر جديد فوق السلاسل عمود سلسلتين عمود. لكن الاعمده بشتغل فوق كل عمود عمود زيه ايا كان بقى العدد اللي انا وصلت له. بصوا انا عندي طبعا المجموعه الاولى لسه هتكمل في نهايه السطر لما اخلص الزاويه دي، لكن المجموعه الثانيه خلاص اكتملت. 1 2 3 4 5. جه منين الزياده؟ ان طبعا في الزاويه هنا اخدت واحد من الزاويه دي واخدت عمود من الزاويه دي، بقى عندي 2 زياده. وفي كل مجموعه بكرر دوت، بشتغل فوق كل عمود عمود، وفوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وكده في نهايه السطر زي ما احنا شايفين اخر حاجه اشتغلتها هي كان فوق السلسلتين زاويه عمود سلسلتين عمود. في نهايه السطر في ثالث سلسله ارتفاع بدخل وبقفل بغرزه منزلق كده. طبعا لما بجمع العمود دوت مع بقيه الاعمده بيكون معايا خلاص المجموعه الاولى اكتملت. بكمل بنفس النظام دوت لغايه ما اوصل 5 سطور. حجم الشنطه اللي هعمله انت تقدري تعملي اكبر منه او اصغر منه على اساس عدد سطور الشكل السداسي، لكن كل قطع الشكل السداسي لازم تكون حجم واحد، عدد سطور واحده وعدد غرز واحده. ما تغيريش وتغيري ايه في عدد السطور او في عدد الغرز. لكن ايا كان عدد السطور لحجم الشنطه تقدري تشتغلي من 3 سطور ل 10 ل 15 زي ما انت عاوزه. لو طبعا هنشتغل بخيوط سميكه هتقللي عدد السطور، لو هتشتغلي بخيوط رفيعه ممكن تزودي عدد السطور زي ما انت حابه. ارتفاع 1 2 3 فوق العمود اللي انا واقفه عنده. طبعا في نهايه السطر طالما انا ابتديت هنا عندي بدايه المجموعه دي هنا، فمش هيكتمل معايا دلوقتي غير لما بلف ايه الشكل السداسي كله واوصل للنهايه. لما باجي اوصل لنهايه السطر، لما باجي اوصل للزاويه دي انا بشتغل على الخمس اعمده 5 اعمده زيهم، وفوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود. هبص الاقي فاضل لي عمود هنا كنت لسه ما اشتغلتهوش، لان هو ده اللي بيكمل المجموعه الاولى، بشتغله بعد الزاويه على طول، وبعد كده بقفل بمنزلقه في ثالث سلسله ارتفاع. طيب احنا دلوقتي بنكمل فوق كل عمود عمود 2 كده 3 4. هيقابلني سلسلتين اتفقنا مع بعض، السلسلتين فوقيها عمود 1 2 سلسله، وكمان في نفس الفراغ عمود. هرجع هيقابلني طبعا المجموعه دي لسه ما اكتملتش، هنا لسه فاضل لها العمود دوت وفاضل لها عمود من الزاويه هنا علشان تاخد العدد ايه اللي احنا محتاجينه. العمود دوت هيكون طبعا هو تاني عمود من الزاويه صحيح، لكن هو اول عمود من المجموعه دي. يبقى كده 1 2 3 4 5 6. وطبعا احنا اشتغلنا على ال5 اللي تحت والعمود الاولاني في الزاويه. السابع بيكون بدايه الزاويه اللي فوق السلسلتين، عمود ده كده السابع بالنسبه لي هنا، وسلسلتين وعمود تاني في نفس الفراغ، بس بيكون الاول من المجموعه اللي على اليسار. وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. بشتغل فوق كل 5 عمود 5 عمود، وفوق السلسلتين بشتغل عمود سلسلتين عمود، وبكرر دوت يا بنات لغايه ما بوصل للسطر رقم 5. وزي ما قلت لكم تقدروا تشتغلوا 6 7 10 اي عدد انتوا حابينه، بس كل القطع تكون حجم واحد وعدد غرز واحده، بحيث ان احنا لما نجمعها هتجمع الشكل الشنطه معانا بطريقه مظبوطه بدون اي عوجاج او تكون فيها شيء مش لطيف. لكن حجم الشنطه عايزه تكبريه بتزودي عدد السطور، بس كلهم حجم واحد عن عدد السطور اللي انا بشتغلها. هكمل بقى لغايه ما اخلص 5 سطور وارجع لكم نجمع الشنطه مع بعض. رجعت لكم تاني في النهايه زي ما احنا شايفين، بعد ما خلصت وقفلت بغرزه منزلقه في ثالث سلسله ارتفاع، بلف الخيط على الابره وبسحبه بالشكل ده وبسيب مسافه، بسيب مسافه حوالي 10 سنتي عشان نبتدي ايه نلضمها في الابره وننضف بيها بعد كده. بعد كده بمسك، اما انك بتلضميها في ابره التنظيف وبتدخليها ما بين الغرز، او انك بتدخلي بالشكل ده تسحبيها مره من هنا
وترجعي تسحبيها من تحت حرف الفي للغرزة اللي بعدها من الناحية التانية، وهكذا لغاية طبعا ايه ما تخفيها خالص بالشكل دوت تحت ايه الغرز، او ان احنا بنلضمها في ابرة التنظيف، او ابرة تكون فتحتها تسمح بدخول الخيط. بس طبعا عشان انا بدأت دخلت جزء كبير منها فهتكون صعبة معايا ان انا ايه اشتغل بيها دلوقتي. باجي بدخل بيها فين يا بنات؟ بدخل بيها تحت الغرز بالشكل ده، وافضل ادخلها تحت الغرز لغايه ما اخفيها خالص خالص زي ما احنا ايه شايفين بالشكل ده. اما اتاكد خلاص ان انا اخفتها او اخفيت جزء كبير منها بطريقه ان هي مش هتفلت مني تاني، خلاص ببتدي اقص الخيط الزياده واكمل ايه شغلي بشكل طبيعي. بجيب بقى الاجزاء بتاعتي كلها. طريقه توصيل الشنطه او تركيبها، اما انك تستخدمي الخيط والابره او تستخدمي ابره الكروشيه نفسها زي ما انت طبعا ايه بتستسهلي. هنمسك قطعه منهم بالشكل ده اهو، بقسمها نصين وبخليها ايه من تحت، وقطعه تانية بجيبها بس المره دي مش نصين، يعني عندي الجزء العريض ده كده، لا انا هجيب الزاويه دي على الزاويه دي، تمام، وبظبط الزوايا طبعا بالشكل ده، وعاوزه اجيب الجزئيه دي اهي زي ما احنا ايه شايفين كده. خلاص الجزء التاني بنفس الطريقه اهو، الزاويه على الزاويه. كل ده طبعا هيتظبط مع الخياطه، لان في البدايه طبعا بيكون الاماكن مش جنب بعضها قوي لغايه ما بتشدي الزوايا على بعضها وتبتدي تخيطي وتثبتي اجزاء الشنطه دي. كده القاعده بتاعت الشنطه بتاعتي، بخيط الجزء دوت والجزء ده وبوصل بقى الاجزاء في بعضها، بوصل من هنا الجزء دي مع ده والجزء ده مع ده، ومن تحت بردك بنفس الطريقه مع جزئين الورق. جزء تاني هيجي هنا بقى كده وزيه واحد من فوق، وتظبطي اجزائك طبعا، وعدد الغرز هو عدد الغرز، والزوايا بتتخيط في الزوايا ده بردك. بس لسه هنضف الخيوط دي كده ولا كده ايه هنضفها، بس هسحبها دلوقتي ايه من تحت كده بحيث ان هي ما تضايقناش في الشغل. الزاوية على الزاوية زي ما عملت في الجنبين بالظبط، وبيكون هنا الجزء ده. اعتقد خلاص وضحت الرؤية، الشكل بدأ يظهر ويبان ويوضح معانا. لسه طبعا ايدين الشنطة مش بعملها غير بعد ما بثبت الاجزاء بتاعتي. كده خلاص الشنطة تعتبر هي اكتملت الشكل المطلوب او الشكل اللي النهاردة حابة ان احنا نشرحه مع بعض، هي كده اكتملت. طيب طريقة التشبيك او طريقة توصيل القطع ببعضها هتكون ازاي؟ اما ان احنا بنشتغل بالخيط وابرة الكروشيه او بنشتغل بابرة الخياطة العادية، والاتنين بنفس الطريقة، ان انا بشغل طبعا طريقة التوصيل بنفس الطريقة. طيب تعالوا بس ايه ناخد قطعتين كده، الجزء ده مع الجزء ده اهو اللي في القاعده، ونبتدي نشبك. لو هشبك بابره الكروشيه هشبك بغرزه المنزلقه، ولو ابره الخياطه بردك هتكون بنفس الطريقه. هقلب بس الشغل على ظهره، وعندي الوشين مقابلين لبعض، الزاويتين اهم عند بعض. لو انا هشبك بابره الكروشيه بلف حلقه على الهواء، وباجي من عند اي سلسله من السلاسل، او هاجي من المنتصف تحت السلاسل كده وهدخل واقفل عقده بدايه واسحب الحلقه دي من تحت بالشكل ده، واخلي الخيط اللي هو الزياده طبعا عندي من هنا هقفل بسلسله. وهروح بقى انا عندي هنا ايه زي ما احنا شايفين، اتمنى بس يكون واضح. عندي بصوا يا بنات في كل غرزه بيكون فيها ايه، هحاول اوضح لكم اكتر، خلي دي بس بعيد اهي. بمسك كده غرزه فيها حلقه اماميه اهي وفيها حلقه خلفيه. خلاص بالنسبه الغرزه دي والغرزه اللي وراها، كل الغرز بتكون عندي فيها الحلقات دي. طيب هاجي بقى للغرزه الاولى اهي، اول واحده بدخل في الحلقه الاماميه اللي قدامي انا بالنسبه للقطعه اللي قدامي،
وبشوف العمود اللي ورا، عندي حلقة امامية هسيبها، لا هدخل في الخلفية، يعني الامامية من قدامي والخلفية في الشكل السداسي اللي ورا. اسحب الخيط واخرج من تحت دي ودي والحلقة كمان اللي عندي على الابرة. تاني بكرر، اروح للغرزة اللي بعدها اهي، بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب، والغرزة اللي وراها على طول بدخل في الباك لوب الحلقة الخلفية، يبقى امامي مع خلفي وعلى ظهر الشغل يا بنات. اسحب الخيط من تحت الحلقات كلها اللي عندي على الابرة، وافضل اكرر اهي امامي مع خلفي خلاص، واشتغل لغاية ما اشبك الجزء اللي انا بشبكه. لو انا ماشية في جزء تاني قريب مني فبشبكهم مع بعض، خلاص مفيش جزء قريب مني بمتن الخيط بتاعي كويس جدا واعمل عقدة واقطع وابتدي اوصل واشغل من اول وجديد. بوصل لغاية الجزء طبعا اللي ايه هقفله زي ما احنا شايفين، خلص بس لغاية الجزئية دي زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. مش هطول عليكم في التشبيك، هكمل بقية تشبيك القطع لوحدي وهرجع لكم نشوف بنعمل الايدين مع بعض ازاي. طيب وصلنا للزوايا بردك السلاسل، هنبص نلاقي ليها حلقة امامية وحلقة خلفية. بدخل في الامامية من هنا، هي بالظبط كأني انا بشغل غرزة، وبالنسبة للخلف هدخل في الخلفية نفس النظام، امامي مع خلفي. طيب هكتفي بهذا القدر. بصوا بقى لما باجي اقلب الشغل عندي بيكون ده شكله اهو، بتخيطي او بتشبكي بنفس لون الخيط، كل اللي بيكون واضح عندي الخياطة من جوه طبعا مش باينة خالص خالص، والضلعين اللي احنا سبناهم اللي هما طبعا بيكون واحد امامي واحد خلفي من كل جهة منهم، هما دول بس اللي بيكونوا باينين ما بين ايه القطع. لو جيت انا دلوقتي اهو حطيت بقى القطعة دي على القطعة دي وقسمت تاني القطعة بتاعتي نصين، ظبطت خلاص الشغل، هبتدي بقى ايه اشبك. بصوا انا لو ماشيه والخيط انا الخيط عندي ايه انا واقفه هنا خلاص، ابتدي الخيط وصلت لغايه المكان ده اهي، المكان ده هبتدي اشبك بقى في الجزء ده، يا اما اشبك وانزل تحت واخلص الجزء دوت وبعد كده ارجع اوصل من هنا واشتغل بقى على الجزئيات اللي فوق، او بقى زي ما انت حابه شوفي هتمشي معاكي الحكايه ازاي، لكن هي دي طريقه التشبيك زي ما احنا شايفين. بصوا الجزء اللي اتشبك خلاص الشكل استقام معايا وبقى شكله مظبوط وتمام. هكمل بقى تشبيك كل القطع اللي معايا وارجع لكم نكمل الايدين الشنطه مع بعض. رجعت لكم تاني وكده بعد ما اتشبكت الشنطه زي ما احنا شايفين من ورا ومن قدام ومن الداخل ومن الخارج بنفس الطريقه اللي شرحناها مع بعض، بس عشان اكون واضحه وصريحه معاكم انتوا عارفين انا يعني مش هنخبي على بعض، انا شبكتها بالخيط والابره كانت اسرع، يعني طريقه الكروشيه انا بحبها اكتر، بتكون سهله بصراحه بالنسبه لي، لاني دايما متعوده امسك الابره الكروشيه واشتغل بيها حتى في التشبيك، لكن لما بكون محتاجه ان انا انجز شيء بسرعه واشبك بسرعه قطع زي مفرش او شنط او حاجه، فبستخدم ابره ايه الخياطه او ابره التنظيف. كده زي ما احنا شايفين كده اتشبكت كل القطع بتاعتنا من الشنطه من كل الجوانب ومن تحت وكل حاجة، وبقت مظبوطة تمام التمام وعشرة على عشرة زي ما احنا شايفين. نبتدي بقى نعمل الايدين، بس عاوزة اقول لكم على فكرة، الشنطة احنا ممكن كل قطع الشكل السداسي اللي شغلناها السطر الاخير نخليها بلون تاني، يعني لون يكون يعني مثلا بالنسبة للون ده لو حطينا على السطر الاخير السطر الخامس حطينا عليه يكون باللون النبيتي او باللون اللي هو البتنجاني، هيكون حلو قوي وهيدينا جو جميل جدا، وهتكون الشنطه بتاعتنا واخده لونين. لو انت مثلا عاوزه تعمليها اللبس معين ممكن تاخدي من الوان اللبس بتاعك وتعملي اللونين دول، او تعمليها لون واحد زي ما انت شايفينها ايه النهارده مع بعض. هبتدي بقى من اي مكان، ابتدي من عند الايدين هنا اجيب الخيط، واذا هتعمليها لونين بردك في مكان الايدين هتبتدي تشتغلي سطرين او 3، والسطر الاخير تعمليه بلون تاني. هجيب بقى الجزء اللي هو طبعا الجزء ده عندي اهو شايفينه يا بنات، ببتدي من بدايته من عند اي عمود من الاعمده او حتى الزاويه، هنزل من تحت اي غرزه من الغرز واعمل عقده بدايه واسحب الخيط بالشكل ده، وهخلي معايا طرف الخيط اللي انا بخفيه معايا هنا. هبتدي ارتفع سلسله واحده بس ارتفاع غرزه الحشو، وابتدي اشتغل على كل غرزه تقابلني غرزه حشو كده. واحد ازاي بنشتغل غرزة الحشو، بنزل تحت حرف الفي زي ما اتفقنا من بعد الغرزة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين الف الخيط واخرج منه، معايا حلقة الاساسية بنزل اشتغل تحت حرف الفي للغرزة، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منه،
وتاني ماشية بغرز حشو لغاية ما اوصل لنهاية الجزء ده. زي ما احنا شايفين كل مكان يقابلني بشغل فوقيه غرزة حشو كده. خيط البداية زي ما احنا شايفين خلاص اختفى معايا. لغاية ما وصلت للزاوية اهي هشتغل فيها غرزة حشو، وفوق كمان السلسلة رقم 2 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. طيب عاوزة بقى يا بنات اروح من هنا لهنا، هرتفع عدد سلاسل ومش محدد على حسب طبعا ايه المكان اللي هو فيه السلاسل دي. بشتغل عدد السلاسل اللي هتريح ايد الشنطة معي. عايزة طبعا ايه عدد السلاسل اللي يكون يعني يوصل الجزء ده بالجزء ده. لسه بشتغل سلاسل، لكن لما اجي اشتغل السلاسل اعدها. ليه؟ عشان خاطر لما اروح اعمل الايد التانية انا هكتفي بهذا القدر، وطبعا ايه لما هاجي للمكان التاني هبتدي اعد السلاسل دي تاني علشان لما اجي للايد التانية اعمل نفس العدد. هنا وصلت للسلسلتين دول يا بنات هشتغل ايه فوقيهم كده حشو على طول 2 زي ما اشتغلت هناك 2 حشو كده. بكون ايه زي ما احنا شايفين. بصوا خلاص كده المكان ده بس الابره ايه نعدلها شويه اهو كده. ايدين الشنطه من الناحيه دي اتعملت. طيب هنمشي بقى كمان على الجهه دي لغايه ما اوصل للزاويه دي بغرز حشو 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 لغايه ما اوصل اخلص الغرز بتاعتي اللي هي في الجانب دوت من زاويه لزاويه. اشتغلت على السلسلتين 2 حشو 1 2. في المرحلة دي بقى هبتدي ارتفع نفس عدد السلاسل اللي ارتفعته هنا. هكمل بقى انا عدد السلاسل هعدها دلوقتي مع نفسي وهشتغل زيه بالظبط لغاية ما اوصل للجزء ده وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وكان عدد السلاسل معايا 35 سلسلة اشتغلتهم هم 35 سلسلة كده. بقى انا وصلت لنفس المكان اللي انا كنت ارتفعت منه يا بنات. فاكرينه اول غرزتين حشو احنا اشتغلناهم؟ لا لسه. اول حشو كانت هنا، لا هشتغل على الزاوية دي بقى كمان 2 حشو 1 2 وهروح لاول غرزة اشبك فيها بغرزة منزلقة يعني اقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. كان ممكن طبعا السطر الاولاني خالص ابتديه من اول سلسلة واشتغل الاتنين حشو هنا بعد كده ابتدي اشتغل على الحشو الغرز اللي هي احنا اشتغلناها، لكن مفيش اي مشكلة. طيب السطر اللي جاي كمان هيكون جزء منه بغرزة العمود بلفة وجزء هيكون بغرزة الحشو. المكان اللي هنا هيكون بغرز الحشو يعني هرتفع سلسلة واشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها كده حشو حشو لغاية ما اوصل لاخر غرزة حشو اشتغلتها. دايما بدخل تحت حرف الفي كامل مش حلقة واحدة وبشتغل لغاية ما اوصل لاخر غرزة حشو ايه اشتغلتها. دي كده اخر غرزة حشو اشتغلتها. يبقى في المرحلة اللي جاية كل الغرز بقى ال35 اللي اشتغلتهم هلف الخيط على الابرة وهدخل في الحلقة الخلفية او باخد الحلقة الخلفية مع المطب واشغل عليها ايه غرز عمود بلف، او ممكن تستبدليها بغرزة النصف عمود لو انت حاسة ان غرزة العمود هتكون ايه طويلة شوية زي ما احنا شايفين. بس انا هي مش هتكون طويلة يا بنات لان احنا طبعا في مكان الايدين بتكون عالية شوية. بكمل بقى لغاية ما بوصل لنهاية السلاسل هنا وبعد كده بشتغل هنا حشو وارجع اشتغل على بقية الايدين هنا عمود بلفة لغاية ما بوصل طبعا للاتنين الحشو دول بشتغل فوقيهم 2 حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده في نهاية السطر بعد ما خلصت الاعمدة اللي في اليد اللي في الخلف هنا قابلتني طبعا غرزتين الحشو اشتغلت عليهم 2 حشو زيهم. السطر اللي جاي هو تكرار السطر اللي فات بالظبط بارتفاع سلسلة وبشغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو فوق كل غرزة عمود غرزة عمود بلفة لغاية ما بوصل الى نهاية السطر زي ما احنا شايفين حشو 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 لغاية ما اخلص غرز الحشو كلها بالشكل ده. وابتدي اوصل لاول مكان عندي في
دي كده اول غرزة، غرزة عمود، الف الخيط على الابرة وابتدي اشتغل غرزة عمود بلفة، يبقى حشو فوق الحشو وعمود فوق العمود. اكمل بقى عمود لغاية ما اوصل لاخر عمود هنا، وبعد كده ارجع دول حشو سنجل كروشيه لغاية المكان ده، وبعد كده ارجع عمود بلفة دبل كروشيه، وبعد كده سنجل كروشيه طبعا الاتنين حشو، وارجع لكم نكمل السطر الجديد الاخير مع بعض. والسطر الاخير بيكون كله فوق كل الغرز اللي بتقابلني غرزة عمود بلفة بلا استثناء، يعني مكان الحشو عمود ومكان العمود كمان عمود. هكمل السطر دوت وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر هنبتدي نقفل بمنزلقة، والسطر الجديد كله هيكون بغرزة العمود بلفة. ولو عاملة الشنطة لونين هيكون السطر الاخير باللون طبعا اللي انت عاملة بيه ايه اللون التاني اللي هو بيكون في اطار ايه الشكل السداسي. بدخل فوق اول غرزة بقفل بغرزة منزلقة، هرتفع سلسلة واحدة بس مجرد تسند لي الغرزة، وبعد كده الف الخيط على الابرة وهدخل اشتغل فوق كل غرزة تقابلني غرزة عمود بلفة لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. يعني انا كده خلاص ما عنديش اي اختلاف، كل الغرز بما فيها الحشو فوقيها غرزة عمود بلفة حتى نهاية السطر كله. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر طبعا بنقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها. بسحب الخيط من الحلقة الابرة وبسيب 10 سنتي، وببتدي بابرة التنظيف انضف. زي ما احنا شايفين بيكون ده شكل شنطتنا. تقدري طبعا تركبي هنا كبسولة زي ما انت حابة، تدعميها ببلاستيك الكنفة او تحط لها بوري، او كمان تستخدمي اوراق الفوم، ممكن مفيش اي مشكلة خالص ندعم شنطتنا. وممكن ما ندعمهاش لو انت بتحبي تستخدمي الشنط بشكل يعني زي ما هي كده مرنة. دي كانت فكرة شنطتنا النهاردة، حبيت ان احنا نعملها مع بعض من البداية للنهاية بالتشبيك بالايدين بكل حاجة. اتمنى طبعا ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبتكم الفكرة وعجبتكم شنطتنا النهاردة تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.